بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أحبابي، أقدم إليكم اليوم تفسير رؤية خطبة الجمعة في المنام. بشكل عام، رؤية خطبة الجمعة في المنام بالنسبة للرجل أو للمرأة تشير إلى زوال المشاكل والصعوبات وتفريج الهموم والأحزان. رؤية خطبة الجمعة في المنام تشير إلى اقتراب الشفاء للمريض وإلى التمتع بالصحة وطول العمر. وسماع خطبة الجمعة في المنام تشير إلى قدوم أخبار سعيدة للرائي وتغيرات إيجابية ستشهدها في حياته قريبا. رؤية حضور خطبة الجمعة في المنام تشير إلى التطهر من المعاصي والإقلاع عن الذنوب والتزام الرائي وهدايته. رؤية خطبة الجمعة والدعاء في المنام تشير إلى قضاء الدين وتيسير الأمور واستجابة الدعاء للرائي. رؤية خطبة الجمعة في المنام تشير إلى الخير الكثير والسعة في الرزق. وحضور خطبة الجمعة في المنام تشير إلى تحقيق الرائي لأهدافه وإلى تسديد خطواته. أما رؤية تفويت خطبة الجمعة في المنام تشير إلى كثرة المشاكل والأزمات التي سيواجهها الرائي في حياته. رؤية المتزوجة بخطبة الجمعة في المنام تشير إلى صلاح حالها وقربها من الله واهتمامها بزوجها وبأسرتها. رؤية المتزوجة خطبة الجمعة في المنام تشير إلى الخير القادم لها والبركة التي ستحل على بيتها. رؤية المتزوجة أن زوجها هو من يخطب الجمعة تشير إلى ما سيرزقهم به الله من خيرات ونعم كثيرة كالمال والأولاد. رؤية المتزوجة ترك سماع خطبة الجمعة في المنام تشير إلى ارتكابها للمعاصي والذنوب وبعدها عن طريق الحق. رؤية الفتاة العزباء خطبة الجمعة في المنام تشير إلى اقتراب حدث سعيد لها كالخطوبة أو الزواج. رؤية العزباء سماع خطبة الجمعة في المنام تشير إلى توفيقها في مجال عملها أو دراستها وفي حياتها بشكل عام. رؤية الفتاة العزباء خطبة الجمعة في غير موعدها تشير إلى ما ستقابله من أزمات وصعوبات في الفترة المقبلة. رؤية الفتاة العزباء خطبة الجمعة ونومها أثناء الخطبة تشير إلى أنها سترتبط بشخص لا يناسبها ولا تشعر بالتوافق معه. رؤية الرجل خطبة الجمعة في المنام تشير إلى أنه سيحقق ما يرغب به ويسعى إليه في حياته. رؤية الرجل خطبة الجمعة في المنام تشير إلى ما سيناله من رزق وخير ومال حلال في الفترة القادمة. رؤية الرجل خطبة الجمعة في المنام تشير إلى تخلصه من المشاكل والصعوبات التي كانت تعيق طريقه. رؤية الحامل بخطبة الجمعة في المنام تشير إلى أن فترة حملها ستمر بخير وأنها ستلد بسهولة وسلامة. رؤية خطبة الجمعة والدعاء أثناؤها في المنام بالنسبة للمرأة الحامل تشير إلى أنها ستلد طفل ذكر سيكون ابنا صالح وبار بها، والله تعالى أعلى وأعلم ما في الأرحام. رؤية المطلقة أو الأرملة بخطبة الجمعة في المنام تشير إلى الفرج بعد الضيق والتيسير في أمورها بعد أن كانت متعسرة. وتشير أيضا إلى سماع خبر سيسرها كثيرا أو تحقق أمنية لها طال انتظارها.
رؤية صلاة الجمعة أو خطبة الجمعة في المنام هي رؤية خير، وتحمل البشرى للرائي أو للرائية بالخير والبركة والرزق الذي سيجده في اليقظة بإذن الله. فالذي يشاهد في حلمه كأنه في الجمعة، فإن مشاهدته هذه توبئ بالفرج واليسر الذي ينتمي العسر إن كان الرائي في عسر من طالبه، إذا كان في ضائقة فإن الله سيفرج عليه بإذن الله. أما إذا كان الرائي تشتت فإنها إشارة إلى تحسن وضعه والعيش براحة وسعادة. والشخص الذي يشاهد في حلمه كأنه في الجمعة فإنه ينال خيرا كثيرا ويجد البركة فيه في الواقع. أما فيما يتعلق لمن يشاهد في حلمه بأنه يؤدي صلاة يوم الجمعة في المسجد جماعة مع المسلمين، فإن مشاهدته تومئ إلى العزة والرفعة التي ينالها الرائي في اليقظة في الواقع، أو إنها بشرى بالسفر الذي لم يستطيع الرائي الذهاب للخارج به في الحقيقة، بإجراء بعض الأحوال التي أحالت دون تمام، وغالبا ما يجد الرائي في سفر ذلك رزقا وفضلا وخيرا عديد. إذا كان يرغب الرائي في السفر للخارج ورأى أنه يؤدي صلاة يوم الجمعة في المسجد فإن أمنيته سوف تحقق له بإذن الله. لمن يشاهد في حلمه خطبة يوم الجمعة، فإن كان هو الذي تقدم لخطبة الناس في المنام، فإن كان قد زاد إلى منبر المسجد وبدأ ينشأ الناس ويذكرهم بالله تعالى وينصح لهم بالكلام الديني، فإن مشاهدته تومئ إلى العزة والرفعة والمكانة العالية في الحياة التي سوف ينالها الرائي في الواقع إن كان يصلح لتقلد المناصب العالية وإدارتها. أما إذا لم يصلح فإن بيكون في مركز وظيفي رفيع في الجمهورية، فإن مشاهدة تلك المنام أو تلك الرؤية تومئ إلى السمعة الطيبة والحسنة التي يشتهر بها بين الناس وينال المحبة في صدور الناس. مشاهدة حلم صلاة الجمعة لبنت العزباء يدل على أن حياة تلك الفتاة مستقرة، أو أن حياتها سوف تستقر ولا يوجد فيها أي توتر. عندما تشاهد صلاة يوم الجمعة في حلمها الفتاة العزباء أن يكون يوم الجمعة، فحينها سوف يكون التأويل في الحلم يتبدل للمعنى العام للرؤية، رؤيتها لصلاة يوم الجمعة في يوم الجمعة ذات نفسه. إذا رأت اليوم موافق في المنام كما رأت فهذا بيدل على الاستقرار في حياتها، وأن حياتها مستقرة وتحقيق الأمنياتها وأهدافها بإذن الله. بالنسبة للمرأة المتزوجة، رؤية صلاة يوم الجمعة دليل على طاعتها وأنها لا تخفق عن الصلاة في زمانها ولا تؤذي أحدا بلسانها، فهي رؤية خير لهذه السيدة. بالنسبة للمرأة الحامل، صلاة يوم الجمعة في المنام تدل على أن الطفل الذي في رحم هذه السيدة سيكون ذرية صالحة ومفيدة للأب والأم وللعائلة جميعا، خاصة إذا كانت تلك السيدة الحامل تصلي في صلاة الجمعة بين السيدات ولا تسرع في الصلاة، لكن تؤديه على نحو جيد وببطء. إذا رأى الرجل صلاة يوم الجمعة هذا دليل على أنه سوف يحصل على الخير الوفير وعلى الفرح والسعادة الهائلة في حياته، لأن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، والصلاة ينال الإنسان جميع مطالبه في الحياة. أحبابي وأخواتي، كل من يرغب في تفسير حلمه يكتبه في الكومنتات، سوف أقوم بتفسيره بإذن الله تعالى في الحال. لمتابعتي الدائمة بقناتي فسر حلمك مع علا، اشترك في القناة، فعل زر الجرس، اختار الكل والضغط على زر اللايك. أرجو كتابة رقم اللايك مع حلمك في الكومنتات. دمتم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.